الاحتفالية ديالو انا في الحبس غنجي، راه شرف ليا انا نبارك. سمعتوا هنا؟ الله يحفظك ليا. قلت لي من سمعنا. كاملين كاملين كاملين، لا في اكراد لا لا كاملين. تحية للشعب المغربي وتحية سيد الله ينصرو. الله يخليك. يعني هنا قال لي اللعابه حبيبي. اللعابه تيتفرجوا فيك كاملين وهو في الحبس. يعني مني كان هو في الحبس راه الشينوي اللعابه تيتفرجوا فيه ومشاو داروا هذاك ال gesture اللي تيدير الشينوي دارها نصيري. يعني هذوك اللعابه راه تيعرفوا الشينوي قبل منك انت وجاو عند الشينوي لان تيعرفوه. so هنا ما تجيش تقول لي انا جبت لك الناس وجبت لك صحابي وصيفطوا ليك ومشيتي خسرتيهم. انا بغيت نعرف واش السيد تيدق البراوات ديال الانسولين وتتقولوا له انت ما مريضش؟ واش السيد تيدق سبعة البراوات وتتقولوا له انت ما مريضش؟ واش نتوما المرضى؟ شنو هو عندكم المرض؟ هي الشينوي شد 24 مليون ونهار الخامس ولا السادس تمشيو تعزيو الشينوي يقولك الله يرحمه، تاكلوهم دجاج وتاكلوهم عشاء في الليلة ديالو ديال الدفنه ولا شنو؟ هذا هو اللي مريض بالنسبة لكم. اللي مريض راه هو الانسان اللي تيتماشى تيمشي مع المرض. خليو الارقام، الدراري ما تيديروا والو، راه عارفين بنادم مريض. واش الشينوي خاصو تيموت عاد باش تقولوا راه بصح مرض؟ راه مرض السكر معروف عالميا اصاحبي. شوف شوف خي امير، قاطع انا الناس اللي تكسبون الصاب اللي تكسبون ما كنتقلقش عليهم. لا لا، حشومه الدراري، حشومه. كنتقلق غير بلا نتشفى، كنبغيش بنادم يتشفى، ماشي فيا انا. شوف شي واحد مسكين ضعيف في الصحة ديالو ما تشفاش فيه، هادشي اللي كاين. حيت البارح مابقاش فيا انا 24 مليون ولا 25، ناخذ حتى مليار، ما سوق فيا حتى واحد. ولد الشعب نستاهل، انا ولد الشعب كنضحك الشعب. عطاو لي صحابي كواريه اكثر منك، تساهمتي معايا ما نكروش الخير انت معايا، ولكن فيا ما بقى فيا الحال، فهمتيني؟ بقى فيا الحال. دابا المشكل اللي كاين، بلاتي خايب. ويتفضل. دابا المشكل اللي كاين، علاش دابا حنا كنطلعوا بعضياتنا؟ علاش زعما هذا ما عندكش مع هذا ولا ما عندكش مع انا؟ راه هذا تيبقى صاحبي، الاخر تيبقى صاحبي، الصديق تيبقى صاحبي. راه ماشي بلا ما يتحكم فيا انا ما نطلعش مع هذا ولا ما نطلعش مع هذا ولا ما نطلعش مع هذا، ما يمكنش. تكبيس اخويا، تكبيس، نعسو. ما يمكنش. ما نديرو لا برقالي، برقالي اليوم مطلع عليه، يلا البرقالي ما طلعش بحال هكا كيدير يضحك الناس. ها امير كذلك عاوتاني كيفاش بقات غادا بحال هكا، كاين المشكل. حيت بالمغرب تبعوا باسكال لارو. انا قلت لكم شوف انا نصاب اسيدي، كنت مو نصاب نصاب. واقيلا نتوما ما كتعرفوش. لا، لا. امير واقيلا ما كتعرفوش صافي. امير ينعس ويفيق. دابا المشكل اللي كاين اخي امير، المشكل اللي كاين هو معقول انا جمعنا اشنو كاين اشنو كاين، ودي نكررها ما تبقاش فينا الحال ولا شي حاجة ولا هذه. ها انت دابا ها هو اشنو تسيت انايا، ربي شاد عليا ربي تخرج بيا، هاي شنو. okay، بلاتي بلاتي دقيقة هنايا خويا الشينوي باش نكونوا واضحين. بلاتي الشينوي خوت. 1000 درهم. ها هي 12 مليون قال 1000 درهم. 1000 درهم. هاد ال 24 مليون منين جات؟ من السماء؟ بلاتي. يعني الا كانت 24 مليون خصو يورينا 12 اخرى اللي فينا هي. خديتي انت هي هذيك 10 خداهم. يلا ورينا هاد 12، ورينا انت هاد 12، بغينا نعرفوا اسيدي. ياك هالسيد جبد دابا ورا 12 مليون ولا حاب فيديو والمغرب كامل شافو، لانه هو قال لك انا ما بغيتش نبان بانني ناكر الجميل، ولو ان مني مشى عندك ال stream راه مشى عندك لانك خرجتي من الحبس وانه هو مريض وانت لحيتي عليه باش يجي باش غير تهضروا، ماشي مشى عندك باش تجمع عليه. وانت هو اللي قلتي ليه نو خصك الفلوس، هو قال لك انا باغي غير الدعاوي ديال المغاربة. وبغي نسولك سؤال اخر اخويا بوصابون، علاش هاد الهضرة ما قلتيهاش له شحال هادي؟ هاد النصاب علاش حتى شفتي الشينوي تيترافق مع الناس اللي ما عندكش معاهم؟ يعني انت واحد الانسان حقود، يعني انت واحد الانسان بصح انت هو اللي حاقد، انت هو اللي حاسد الناس. الشاب العربي صونيتي ليه قلتي له ما تبقاش تطلع مع امير، ما تبقاش تطلع مع البرقادي، وضرتي فيه وسبيتيه. الشينوي البارح طلعتي عليه سكران وبديتي تسب فيه وتعاير فيه، يعني انت اللي حاقود، يعني انت اش ضرك؟ واش انت بغيتي تحكم فيه؟ واش مجوج به؟ انا تنعرف اللي تيدير الخير راه ما تيبقاش يسول على مالي. انا راه الناس عطيتهم المليون، الشاب العربي انا راني عاطي 5 المليون. انت عاطيه 40000، 40000 وتتبقى تجونجلي به 24 ساعة على 24 ساعه. انا عاطيه 5 ديال المليون وراه طلع وقال فمو قدام الناس، و jamais قلت ليه علاش تطلع مع فلان؟ علاش؟ لان انا باغي الشاب العربي الخير، انسان مقوده عليه، الا صاب الماكلة مع البرقادي راه غيطلع معاه، لقاها مع الشينوي غيطلع، لقاها مع الفاسي غيطلع. هذا هو اللي تنعرف. الا لا كان شي انسان تيضرب لك في الام ديالك وفي الاعراض ديالك وتيسب وتيطيح، ولكن الا كانوا الناس طالعه كيف ما تنطلع على البرقادي يطلع عليه، يطلع على الشينوي، علاش انت ترتي؟ غنقولك علاش انت ترتي، لان طاح لك التفاعل، لان عرفتي كيك وليتي خدام غير بالروبو. انت اللي حاس بالضربه، الجمهور باقي ما عاقش بان الارقام ارقام الروبو، ارقام الروبو، وعرفتي ان غتهرب عليك، وليتي جاعر، وليتي بحال هيام، وليتي باغي تضرب في اي حاجه. ضربتي في اخنوش، ضربتي في الرجاء البيضاوي، ضربتي في الشينوي، ضربتي في اعراض ديالنا حنا، ضربتي في الناس. انت السيد مسكين، سميت هذاك السيد برقادي، هذاك السيد اللي دار معاك، اللي تيقول سنتي فين سميتو هذاك السيد برقادي داير mute. رشيد بطل، رشيد بطل، لا رشيد بطل، رشيد بطل. انا على حد العرف ديالي، وإلا كنت غلط قولوا لي راك غلطه امير، هاد رشيد بطل قالوا لي الناس مسكين يتيم، يتيم كبر في الخيريه. كيفاش انسان يتيم كبر في الخيرية ودرتي عليه réaction وتتسب في العربي وتتسب في هذاك السيد؟ هذاك السيد اش دار لك مسكين؟ اش دار لك؟ علاش سبيتيه؟ واش لان سبيتيه لانك كارهو؟ الا كنتي كارهو علاش ما هضرتيش عليه شحال هادي؟ او لانك شفتيه مع البرقادي وبغيتي دير راسك باش ما تبانش حقود، ما خصكش تهضر على البرقادي، خصك تهضر مع اللي مع البرقادي. وبديتي تقول وبنادم يا جدو مشى على 2000 درهم، على 1000 درهم. انت راك باغي تهضر على البرقادي ولكن باغي تدوز له ال message من حدا ودنيه. اش بينك وبين هذاك السيد؟ علاش سبيتي؟ علاش سبيتي؟ يعني الحقد جاي منك انت، الحسد جاي منك انت. ولكن راه بديت دابا، راه من نهار دعيت عليك، راه قلت لك نهار تسبيت انا وياك، هذاك هو اخر نهار عندك، وانت دابا نازل وغتنزل والدراري غيعقلوا عليها، فهمتوني؟ غيعقلوا عليها. اما باش غتجيو.